بسم الله الرحمن الرحيم. نبقاو دائما مع حصص المراجعه، وهذه الحصه الرابعه في الدرس ديال كالكول ليترال. شفنا تمارين او امثله في الديفلوبمون. الان في هذا الفيديو غادي ناخذ حصه او دي زيكزامبل في الفاكتوريزاسيون. دونك هذه هي القاعده لحد الساعه اللي غنكون نستعملوا في الفاكتوريزاسيون. دونك شنو كنقصدوا بالفاكتوريزاسيون؟ انه نحولوا واحد ليكريتور سو فورم ديال سوم لواحد الكتابه ولا واحد ليكريتور وحده اخرى سو فورم دان برودوي، اولا بصيغه واحده اخرى اننا نحولوا لي تيرم اللي هما لي بارتي ديال لا سوم نحولوهم لي فاكتور اللي هما لي بارتي ديال لو برودوي. هادشي دونك ملي كنحولوهم لي فاكتور هادشي كنقولوا الفاكتوريزاسيون. اون فاكتوريزي لا سوم. وهذه القاعده الان اللي درناها بالنسبه للاديسيون كيمكن لينا نطبقوها ايضا على السوستراكسيون. قبل ما نمشيو ناخذوا امثله غادي يعني نتكلم يعني بسرعه الفرق ما بين لا سوم والبرودوي. كاين اللي كيدوخ بيناتهم، خاصه ملي كيكونوا عندنا كنلاحظوهم في نفس التعبير. باغ اكزومبل ناخذوا 4 ملتيبليي اونتر بارونتيز 2 بلس 6 هنا، وكاينه هذه 4 فوا 2 نفس الاعداد ونفس لي زوبيراسيون. كاين اللي كيقول لك عندنا لاديسيون، عندنا لا سوم وعندنا البرودوي، يعني عندنا لاديسيون وعندنا الملتيبليكاسيون. ما عمرو نقولوا واحد الكريتير انها فيها لا سوم وبرودوي، كتكون يا اما سوم يا اما برودوي. باش كنشوفوها باش كنعرفوها الان الا خدينا لا سوم يعني لاديسيون كتعطينا غير لو ريزولتا ديال لي بارونتيز، كتعطينا لو ريزولتا ديال البارونتيز. ولكن شكون اللي كيعطينا لو ريزولتا فينال ديال ليكريتور كلها؟ هو الملتيبليكاسيون. دونك هنا كتكون الملتيبليكاسيون هي لوبيراسيون برينسيبال، يعني عندنا ان برودوي، لان الملتيبليكاسيون هو العمليه اللي عطانا غادي تعطينا لو ريزولتا فينال. هنا نفس الشيء، لان هذا على حساب لي ريغل دو كالكول. نفس الشيء هنا لا ملتيبليكاسيون غتعطينا غير لو ريزولتا ديال هاد لابارتي، لان على حساب لا ريغل دو كالكول la priorité pour la multiplication. Les règles هما اللي كيوضحوا لنا شنو هما لي زوبيراسيون اللي غادي نديرو. دونك لا ملتيبليكاسيون غتعطينا غير لو ريزولتا ديال هاد لابارتي. شكون اللي غادي يعطينا لو ريزولتا فينال؟ سي لاديسيون. دونك هنا كنقولوا سي اون سوم. دونك كنقولوا سوم الا كانت لاديسيون هي لوبيراسيون اللي غتعطينا لو ريزولتا فينال ديال ليكريتور، و برودوي الا كانت الملتيبليكاسيون هي اللي غتعطينا لو ريزولتا فينال ديال ليكريتور. اولا كوم اون تكنيك غنديروه بشكل واحد اخر. بمجرد نشوفوا لاديسيون ما كايناش في لي بارونتيز، الا شفنا لاديسيون ولا لا سوستراكسيون ما كايناش في لي بارونتيز، دونك كنقولوا عندنا اون سوم بلا ما نبقاو نشوفوا شكون اللي غادي ننجزوا اخر اوبيراسيون ولا. دونك غادي نسميو هاد لوبيراسيون غادي نبقاو نقولوا بانها برينسيبال الا بغينا نقولوا، يعني هي اللي كتحكم في ليكريتور كلها. نفس الشيء هنايا لا ملتيبليكاسيون سي اون اوبيراسيون برينسيبال. دونك نمشيو ناخذوا الان فاكتوريزي لي اكسبرسيون سويفونت. الوغ بور فاكتوريزي اول حاجه خصنا نحدوا لي تيرم اللي غادي نحولوهم بطبيعه الحال لي فاكتور. وباش نحدوا لي تيرم خصنا نحدوا لوبيراسيون برينسيبال، لان هاد لوبيراسيون برينسيبال هي اللي غادي تجزء لينا، هي اللي تساعدنا في التحديد ديال لي تيرم. دونك كنلاحظوا هنا لاديسيون ما كاينش في لي بارونتيز، دونك هذه هي لوبيراسيون برينسيبال، يعني بيان سور عندنا لا سوم. الور لو بروميير تيرم اي لو دوزيام تيرم. الان غادي نحاولوا نكتبوا هاد لي تيرم على هاد الشكل ديال القاعده، لان هي القاعده لحد الساعه اللي غنبقاو نطبقوا. يعني يكون عندنا الملتيبليكاسيون ويكون عندنا ان فاكتور كومان. Alors هنا غادي 5x c'est 5 multiplié par x plus 2 multiplié par x. لحد الساعه باقيين عندنا لي تيرم. الوغ الشروط ديال ليكريتور ولا ديال لا ريغل ديالنا كلها متوفره. عندنا ان فاكتور كومان دون شاك تيرم، لو بروميير تيرم اي لو دوزيام تيرم. الوغ في هذا لوكا نقدروا نتحولوا الان الفاكتوريزاسيون، يعني اون بو فاكتوريزي، يعني نقدر نحولوا الكتابه سو فورم ديال برودوي يعني ملتيبليكاسيون. الوغ لو بروميير فاكتور اللي غادي تكتب هنا هو لو فاكتور كومان دابري لا ريغل. كتلاحظوا هنا كا راه هو اللي كان عندنا هنايا مشترك. الوغ هنا غنكتبوا اكس اونتر بارونتيز، لو دوزيام فاكتور غادي نكتبوه اونتر بارونتيز، وغنديروا هاد لا سوم اللي كانت ولا لاديسيون باردون غندخلوها اونتر بارونتيز. نملؤوا الان شنو غادي نملؤوا هنا؟ لي فاكتور ريستون، دوك لي فاكتور اللي بقاو لينا من شاك تيرم. دونك هنا غتبقى لينا 5
le deuxième terme, 2. Voilà, et on a factorisé l'expression A sous forme de deux facteurs. Le premier facteur, c'est x, et le deuxième facteur, c'est 5 plus 2. لاحظوا ايضا في هذه l'écriture جديده ديال برودوي انه عندنا امكانيه اننا نحسبوا. كاين واحد امكانيه اون بو كالكولي من بعد ما اما الكتابه الاصليه اللي كانت عندنا في الاول ما فيها اوكان كالكول، ما فيها حتى شي كالكول. دونك هذا هو الدور ديال الفاكتوريزاسيون، انه ممكن يعطينا واحد الفرصه ديال الكالكول وديال السامبليفيكاسيون. دونك اون بو سامبليفيي رغم انهم ما طلبوهاش لينا. في الحقيقه حنا كنكونوا جاوبنا على الكيستيون ديالهم، ولكن في حاله ما الا بغينا نواصلوا يعني الفاكتور السامبليفيكاسيون 5 بلس 2 6 7 alors on peut l'écrire 7x. فوالا كما قلت هذه هي الاهميه ديال الفاكتوريزاسيون، انها كتساعدنا في سامبليفيي لي زيكريتور ليترال اللي كيحتويو على الحروف. نمشيو لبي بنفس الطريقه نحدوا لي تيرم، وباش نحدوا لي تيرم on va déterminer les opérations principales اللي هما la soustraction ou l'addition. alors le premier terme, le deuxième terme et le troisième terme. كاين اللي غادي يقول لك القاعده كتكلم غير على دو تيرم، نون كيمكن لنا نعموها على بليزيور تيرم. وداك الشيء اللي قلنا على لاديسيون ايضا كما كتلاحظوا هنا في هذه لا ريغل ايضا ممكن نقولوه على soustraction. donc on va écrire chaque terme sous forme d'un produit. bien sûr باش نوضحوا نظهروا ذاك لو فاكتور كومان كنلاحظوا هنا اكس او كاري اكس او كاري وهنا اكس او كاري، كتبقى لينا نكتبوها سو فورم دو فاكتور. دونك 3 اكس او كاري سي 3 ملتيبليي بار اكس او كاري موان 5 ملتيبليي بار اكس او كاري بلس هنا ما كانش لا ملتيبليكاسيون. دونك اون فا ليكريغ كاين اللي غادي يقول نكتبوا اكس فوا اكس مزيان، مي كنضيعوا ديك الفرصه ديال ان فاكتور كومان اللي غادي يكون هو اكس او كاري. دونك كيفاش يمكن لنا نكتبوها؟ دونك اون فا ليكريغ sous forme x au carré multiplié par 1 لأن هذا التغيير ما كيأثرش في لو ريزولتا، لأن أي عدد مضروب في لو نومبر 1 كيبقى يعني ميم نومبر. alors maintenant on peut factoriser. le premier facteur c'est le facteur commun اللي هو x au carré. donc هنا k ديال la règle هو k هو x au carré pardon. donc le deuxième facteur نوضعوا فيه لاديسيون ولا سوستراكسيون ونملؤوا بلي فاكتور ريستون يعني اللي بقاو لينا. في هذا لو بروميي تيرم بقى لينا 3، دوزيام تيرم غادي يبقى لينا 5 اي تروازيام تيرم غادي يبقى لينا 1. فوالا ايضا on a factorisé. le premier facteur c'est x au carré, deuxième facteur c'est 3 moins x plus 1. كنلاحظوا ايضا on peut يعني calculer كيمكن لنا نكملوا الكالكول. alors نمشيو للسي بنفس الطريقه l'addition. donc le premier terme le deuxième terme. donc on va يعني نوضحوا ou نبرزوا le facteur commun. donc ici on a 2 fois x et ici donc 2 fois x et ici 3 fois x au carré. alors on va écrire 3 fois x fois x. on va décomposer x au carré. alors x c'est un facteur commun. alors on peut factoriser x. voilà دخلوا l'addition. donc les restants هنا كيبقى لنا 3 وتبقى لنا x donc 3x لان هذه x ما عندهاش c'est pas un facteur commun. alors هنا le restant c'est 2. voilà on a factorisé. وكتلاحظوا هنا ملاحظه هذه الفاكتوريزاسيون ما عطاناش فرصه ديال الكالكول. كاين اللي غادي يقول لك نحسبوا 3 افيك 2. خصنا نحترموا لي ريغل دو كالكول. لا بريوريتي بور لا ملتيبليكاسيون يعني خصك ضروري تحسب 3 فوا اكس هي الاولى عاد حسبها مع 2. ما قدرناش نحسبها دونك كنخليو الكتابه تيل كيلي كما هي. دونك نمشيو لي زيكسبرسيون اخرين. alors هنا la même chose l'addition, le premier terme le deuxième terme. donc 6x c'est 6 fois x كيبقى لينا الان هنا 12 خصنا نكتبوه sous forme d'un produit mais au même temps خصو يبان لينا un facteur commun. bien sûr 12 كيمكن لنا نكتبوها 12 fois 1 3 fois 4 6 fois 2 donc c'est mieux نكتبوها 6 fois 2 هو اللي فيه الشروط ديال la règle. donc alors on va factoriser. voilà نمشيو الان لهاد l'écriture اللي شويه مختلفه حيت فيها لي بارونتيز. donc on va déterminer les termes
ou bien sûr كما قلنا باش تحدد لي تيرم خصك تحدد لوبيراسيون برينسيبال. هنا واش هاد لا سوستراكسيون سيت اون اوبيراسيون برينسيبال؟ نو. علاش؟ حيت كتواجد في لي بارونتيز. هذه برينسيبال غير في هاد ليكريتور اللي كاينه ما بين لي بارونتيز. حنا كنقلبوا على برينسيبال في ليكريتور كاملها. دونك شكون هي؟ خصنا نقلبوا على سوستراكسيون اللي كتواجد ما كايناش في لي بارونتيز اللي هي هذه. الور الان نقدروا نحدوا لو بروميير تيرم et le deuxième terme. نحدوا الآن les facteurs de chaque terme. Donc 5 multiplié, donc هنا عندنا la multiplication. هنا أيضا عندنا multiplication. وهنا الآن من بعد ما وضعنا هذا السامبول ديال multiplication نقدروا نحدوا les facteurs de chaque terme. les facteurs اللي عندنا كاين 5. deuxième facteur c'est 3x moins 1. هذا كامل facteur. نمشيو للدوزيام terme كاين 4. Le premier facteur, le deuxième facteur c'est x, le troisième facteur c'est 3x moins 1. Alors je connais le facteur c'est 3x moins 1. Alors cas ديال la règle c'est 3x moins 1. Donc alors on peut factoriser. Donc on a l'écriture ديالنا multiplication 3x moins 1. La soustraction voilà, donc on a 5 voilà 4x. Voilà, on a factorisé l'expression, la soustraction اللي كانت قبيله خارجه على لي بارونتيز ولا داخله. Donc la seule opération اللي بقات لنا هي la multiplication. Donc le premier facteur et le deuxième facteur. وكنلاحظوا ما عندناش هنا الكالكول ايضا كاين اللي كيحسب 5 moins 4. هذه 5 moins 4x لان la priorité pour la multiplication. هذه la soustraction 5 moins هذه كلها. Donc ما نرتكبوش هذه الاخطاء. خصنا نحترموا قواعد les règles de calcul. Voilà, كيبقاو لينا الان دي زيكزيرسيس في لا فيديو المقبل.